فطرت لسه؟ يعني احمد ما فطركش لغايه دلوقتي؟ هرعت لسه؟ احمد ده عيل يا ولا يا ولا يا احمد يا ولا فطرتش رعد ليه؟ راعودي راعودي راعودي، والله انا عايزه اشيل الحصيره دي اصلا عشان خاطرك انت، عشان الحر. ايه رايك نشيل الحصيره وتقعد على البلاط بس نمسح الارض بس، ولو انه غلط اصلا. لا لا لا، انت شايف كده عشان بتخربش فيها طبعا.